السلام عليكم البنات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واحد ندير لكم واحد الفيديو صغير وخفيف وظريف. جاتني واحد الفكره ديال هاد الصابون ديال المواعن. دركا كيتوجد هاد المواعن، هاد ليسيف بودغ، زعما ديال الحجره. هانتوما كتشوفوا مطحون وموجود. تيكون زعما غبره بحال هادشي، بحال هاد سميتو. ولكن كتعرفوا من بعض المرات كيلصق في لاماشين، كيكون قاصح والماشينه خصها تنقى مره. جاتني هاد الفكره، قلت علاش لا نشريه ونديرو في هاد الماء السخون. وجدت جوج بانيوات ونديرو في الماء السخون، ومره نحرك حتى يكون ليكيد، يكون جاري بحال الماء. ونديرو في دوك البيدوات ديال الغسيل، هادو اللي كنشريو ديال لا ماشين لافي. ولا خرج مزيان غادي نعطيكم الطريقه الصحيحه زعما نستعملو في لا ماشين ديالي. الا كان زوين من الاحسن ديروها البنات. هاد الغبره ديجا هادي كدير الحساسيه، كتبقى في الملابس. واحد كيحك، انا زعما وقعت ليا وقلت علاش لا ندير ليه هاد الطريقه الصحيحه. اللي بغى اللي ما بغاش يشري الصابون ديال الحجره ويحكو حتى هو زوين. غير الطريقه حتى هي زوينه. المهم انا هذا شريته غير بانورو كيلك. المهم راه غادي يدير ليا جوج بالوات كبار والشياطه. المهم غادي نوري لكم شحال غادي يدي ليا البنات. هانتوما البنات كتشوفوا درت هاد الباكيه كامله. الباكيه راه ما فيهاش بزاف، فيها غير تقريبا 650 غرام. هانتوما 650 غرام ديال هذا الصابون المطحون. وفرقته على هاد جوج سميتو. جاتني 4 الكيسان صغار لكل بانيو. ومره كنحرك. هانتوما مره كنحرك هاد الخليط. والمهم غادي نقول لكم الى جا ناجح البنات غادي نقدموا لكم في الفيديو. الا شفتوا ماشي تما ما غاديش نقدموا، حيت تندير بحال الوصفات الا خرجت لي شي حاجه زوينه عاد كنجربها ونديرها في داري. عاد كنديرها صافي. نخليكم البنات وغادي ندير لكم تتمه ان شاء الله ديال لا سويت ديال هاد ليكيد ديال هاد لي سيف بودغ ديال لا ماشين لافي. المهم راه مكتوبه فيه ماء ماشين. هانتوما شوفوا كيتستعمل تحكي فيه الحوايج باليد ولا ماشين. ها هي بروبروتي اكلاتونت زعما ديال الحوايج وديال لا ماشين. لا ماشين. المهم انا غير هاد الطريقه اللي جات ليا في الراس ديالي وقلت نجربها، علاش لا. هنا البنات خليته تقريبا واحد ساعه باش نشوف زعما النتيجه واش كي زعما بحال الاخر. ساعه البنات ما كاينه فيها حتى شي نتيجه. كان واحد الرغوه شويه صافي. ما غاش نكذب عليكم حتى انا ديما كنقول لكم ديما الحاجه الا صدقات يقولها الواحد، الا ما صدقات ما. دركا حكيت البنات تقريبا بحال هاد الصابونات، صابون المارسايا نتوما كتشوفوا ولا اي صابون عندكم. ما عندكم المهم ديروا بحال الصابون الحجره. ما ديروش داك اللي فيه الالوان تتكون الحساسيه بزاف. ها هو وحكيتو بالحكاكه. وغادي نزيدو لهاد الخليط باش ما يضيعش ليا حتى هو. وغادي نقول لكم تقريبا نشرح لكم ايطاب باغ ايطاب ونوري لكم. هنا البنات خليته واحد الليله كامله هاد الصابون اللي قلت لكم. ومن الاستحسن ما بغيتوش تصبروا تخليوه يومين 3 ايام، خليوه مره حركوه. ما بغيتوش باش يتسرب عليكم في ساعه ديروه في هاد لاباراي اللي كطحن لو جي ولا كطحنوا بها السوب ولا زعما الحريره، ولا كيكون سريع البنات. شوفوا انا دروكا راه في الحقيقه كنت كنخليه انا يومين 3 ايام. انا غير نوري لكم. دروكا راه جاتني هاد الفكره وقلت علاش لا ما نطربوا بحال الحريره ولا بحال جي دورانج. هانتوما في ساعه البنات جاني هاد الخليط. بركه داكشي اللي بغيت تزيدوا فيه شي حاجه زيدوا فيها. انا ما كنزيد فيه حتى شي حاجه. ملي كندير في لا ماشين لافي راه كندير دوك لو ديودورون داك اللي كيعطي لو بارفان الحوايج. كندير هذا وهذا راه كتعرفوا في لا ماشين لافي.
هانتوما غنوري لكم. كندير الصابون هنا، كندير الصابون هنا، وداك اللي كيدير الريحه كنديرو هنا. صافي هذه البنات راه عندي دروكا راه بانيو عامر هنا. داك اللي وريت لكم البارح، وغنوري لكم واحد باقي واحد البانيو. هذا باقي حتى هو ما طحنتوش. الخير والبركه راه غادي شوفوا بانيو كبير البنات. عمرت جوج بانيوات بديك الباكيه اللي قلت لكم، باكيه صغيره وزدت لها حجره صغيره ديال الصابون. فوالا البنات. ودروكا راه هادشي غادي يبقى ليا تقريبا شهرين و3 شهور حتى 4 شهور البنات، على حساب الماشينه لافي ديالكم. وصافي غادي المهم نكمل نطحنو، نطحن باقي هذا داك البانيو اللي باقي عندي. وصافي غادي نديرو في دوك البويده ديال ديال فاش تيكوني داك الصابون ديال لا ماشينه لافي. عندي دوك البيدوات باقي خبيتهم، عندي واحد 4 ولا 5. وصافي البنات انا كملت دروكا. غير فكرت واحد النصيحه جاتني من الراس ديالي وبالحكم التجربه ديالي. البنات ديما انا كنعرفكم كتعرفوا كلشي، انا غير كنهضر لها البنات الصغار المبتدئات. بعض المرات كيبغيو يديروا الشغل بحالنا ويتعلموا. ديما لي زاباغاي البنات ديما الا بديتو ديروا فيهم ينسو بانجي بحال هاد الصابون ولا شي حاجه ما عمركم تعمروها حتى لهنا. ديما النص تيكون هنا النص، حيت ملي لا ماشين ملي كتخدم ديك الكشكوشه كتطلع كتنزل زعما كتنزل هنا. دونك ديما هنا. وديما بقى ديروا شي فوطه لتحت هنا. انا ديما تندير الفوطه هنا باش الا تكون بشي حاجه باش ينزل هنا. وعندي واحد الفوطه صغيره حتى هي ديما كنمسح بها افون قبل ما نخدم لا ماشين. كنمسح ديما هادي. والبنات الا درتو شي اباغاي وصافي كملتو منها وبيدخلوا باش ترجعوا عاود الباقي، ديما البريز بقى يتحيد. ديما هو الاول اللي تيخاف بحالي انا حين ضربتني لاباراي جوج مرات في السبيطار ودروكا كنرد البال. وبالحكم النصائح ديال الطبيب ديما بقى تحيدوا هاد لي بريز، بقى تمسحوهم ما يكونش فيهم الماء ولا نابورت حتى شي قطره تضر هنا. الله يحفظ راه كاين شحال واحد كيموت في هاد الشيء. ولاباراي ديما الا خدمتوها ما بقاش تخليوها تخدم حيت كاين لي زاباراي اللي كيخسروا. انا خسروا ليا 3 يا البنات، 3 دوك 1 2 3 غاليين وجيسكا مانتنو راه باقي ما شريتهم. لاباراي ديما ديروها 10 سكوند، 10 دقائق، 10 ديال الثواني حبسوا، 10 دقائق الثواني وحبسوا. صافي هذه هي النصيحه اللي بغيت نقول لكم البنات. والخليط صافي راه كملتو البنات. ها هو شوفوا جوج بانيوات تبارك الله راه خرجوا لي تقريبا جوج بانيوات، خرجوا لي 3 هانتوما مع الطحين. جا رائع معتبر كما قلت لكم انا. ها هو دروك غادي نمشي نجيب دوك البيدوات، دوك لي بيدو باش نديروهم فيهم ديال لا ماشين ديال الصابون. وصافي هذا هو. وكان غادي نتهنى واحد شهرين ولا 3 شهور على حساب لي ماشين. اللي كاين كيدير لا ماشين فوا باغ سومين دو فوا باغ سومين. انا كنخدم اين ماشين باغ سومين حتى لجوج سا ديبون. دروكا حين العطله كنبدل لي دغا، كنبدل كنغسل الزرابي، كنغسل داكشي. كندير جوج ماشينات 3 حتى لجوج غير في لي فاكونس لي 15 يوم داكشي. ديما انا في ديك البريه كنغسل كلشي والزرابي والكواش وكلشي باش وانا باش يكونوا نقيين. وصافي البنات هذا هو اللي غادي نقول لكم. دروك هادشي غادي نديرو في الفيديوهات ديالي وغادي نوري لكم ان شاء الله لا سويت التتمه ان شاء الله. هنا البنات كملت درتو في البيدوات هانتوما كتشوفوا عمر ليا هاد جوج بيدوات الكبار ديال 5 يترو 5 يترو هانتوما 5 يترو. هذا 5 يترو هو 10. وهاد جوج فيهم جوج 5 10 11 12 13 14 16 لتر البنات. وباقي شايط الخير ما عنديش باقي البيدوات راه درتهم غير هنا ما حتى نشوف ليه الحل اللي غادي نديرو. صافي البنات هذا هو. انا تهنا واحد كما قلت لكم شهر واحد شهرين ونص سا ديبون ديال لا ماشينه لافي واش كتخدم بزاف ولا لا. صافي البنات الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش ديما البارطاج والاشتراك في القناه ديالي. كنقول مرحبا بالجدد ومرحبا بالقدام داركم. ايوا واش غنقول لكم، شكرا الى اللقاء.